طيب أول حاجة أنا شهد العباسي زميلتكم في سينيور 2. معانا إبراهيم ومعانا محمد علان، محمد أحمد يعني. معانا لو حد عايز يسألهم في أي حاجة ليها علاقة باللائحة أو بالسنين اللي فاتت كدفعات مختلفة. السنة دي الكونتنت أنا مغيرة فيه شوية. آه، يعني كل سنة في عمارة عامة انتوا تفكيركم بيتغير وبتجمعوا حاجات أكتر عن الأركتشر. فمن اوريدي السنين اللي فاتت ريكورد ده على اليوتيوب، فالكونتنت السنة دي متغير شوية بحيث إن المعلومات تبقى أفيد، سواء كحد انت دخلت فعلا المعلومات تبقى مفيدة ليك أكتر إنك دخلت قسم ومعاك النولج بيز نولج ده. أو حتى ما دخلتش يبقى كويس إنك فاهم عامة إن الاركتكتشر عبارة عن إيه، هي هما بس فعلا بيلونوا ولا لأ، الموضوع دي بأكتر من كده. كلام عام أنا خلاص عرفتكم نفسي إن أنا زي ما سمعتوا حاجات اللي ليها علاقة أكتر بالامتحان. أول حاجة خلينا عارفين كده إن مفيش حد عارف الامتحان بيجي إزاي. كل سنة الامتحان بيغيروا في الامتحان عشان هم مش عايزين الامتحان يبقى حاجة متكررة ويبقى فرصة إن الناس تدي فيه كورسز أو حاجات وتبقى زي موضوع مادي. وكل سنة هما بيغيروا في الامتحان، ففعلا يعني مفيش أي حد عارف الامتحان بالظبط أسئلته تيجي ازاي أو هيجي زي السنة اللي فاتت ولا هيغيروا فيه. دي حاجة ما نعرفها. الكونتنت ما هو إلا إن إحنا مسكنا الامتحانات القديمة، شفنا هو الأسئلة دي هو عايز يشرح منها إيه أو عايز يختبر الشخص ده فاهم إيه أو لأ، وبنشرح البيزك نوليدج اللي جاي من الأسئلة دي، بحيث اللي هو حتى لو جاي أجاب أسئلة اللي تبقى مختلفة المفروض إن هو من النوليدج ده يبقى مجمع يعرف يحل حاجة مختلفة. فكل اللي يعملوه إن انتوا تمشوا مع الميتينجز، تعملوا التاسكات وتحلوا الامتحانات القديمة ويدوا البست. السنة دي هنبدأ الميتينجز إن هي تبقى general concept، حاجات أكتر عن عمارة، وهيبقى integrated منها أجوبة على أسئلة كتير من الأسئلة اللي كانت في الفورم. وبعد كده هيبدأ الشرح بتاع الكونتنت نفسه، however إن هو برضه هيبقى بطريقة مختلفة بتسلسل مختلف، بس in conclusion انتوا هيبقى عندكم نفس المعلومة. وكده كده أنا بعتلكوا برضه الميتينجز links بتاع السنين اللي فاتت. طيب أنا حابة أسمعكم، يعني يا ريت برضه تشاركونا. أنا عايزة أعرف انتوا ايه الحاجة اللي مخليكوا تختاروا architecture، أو إن انتوا أصلا تعدوا الامتحان وتدوا اوبشن أو فرصة إنكم تخشوا قسم. ممكن انا ابتدي. قول على طول، قول على طول، خش على طول يا عم. انا حلم من احلامي ان انا اشتغل في فوستر اند بارتنرز. دي حلوة قوي، كلنا والله. ويعني هو الموضوع انا دايما ببقى متابع الابديتس بتاعتهم اول باول. وكنت اتفرجت كمان يعني هم كانوا عملوا مشروع في مصر هنا، يعني اللي هو المستشفى بتاعت مجدي يعقوب. انا انبهرت يعني دي بالموضوع تحفة، فعايز اجرب يعني. تحفة قوي. أنا بحب أوي الباشن ده، تحفة. كان حد اسمه مروان. فعلا عنده باشن architecture ولا aware بنولج أو base knowledge بيها والجنرال knowledge. اه أو هو حد. انا هو انا يعني ببحث في الموضوع بقالي سنين اصلا. انا المفروض ان انا دفعه اعدادي هندسه اول سنه ليا يعني. بس انا ببحث في الموضوع من فتره طويله، ويعني كنت مستني الوقت ان انا ابقى معماري فيه يعني. إن شاء الله إن شاء الله keep going. يعني we hope إنك فعلا يوم ما تحقق هدفك. هو انا بس بيبقى شويه مصدر القلق بتاعي الامتحان بتاع القدرات ده. ما اعرفش، دايما بسمع عنه ان هو في عين شمس بالذات بيبقى صعب شويه، موضوع غريب يعني. فمش عارف هيبقى الموضوع يبقى عامل ازاي يعني. فيعني ان شاء الله خير، مش عارف. إن شاء الله. طيب في حد تاني عايز يشاركنا؟ هو انا حاسه ان هو سبب تافه، بس انا حاسه ان انا حابه الديزايننج، فمش عارفه يعني، حاسه ممكن احب القسم. انا لسه بستكشف بصراحه، يعني لسه ما قررتش قوي، بس حابه فكره الديزايننج عامه وكده، فقلت اجرب. طب تحفة، يعني هتحب الموضوع. آم، هو فعلا الباشا ده هو عامة حاجة هتكمل معانا، وهتعرفوا ليه قدام إن هو need a passion to start architecture department، هتعرفوا ليه قدام. فممكن نروح للحاجة اللي بعدها. عم فوزي كده كاركتر أنا رسمته. عم فوزي ده احنا هنسميه إن هو إنسان عادي الصبح بس معماري مخضرم بالليل، علشان نشرح عليه شوية concepts أو يبقى حاجة أسهل إن احنا نفهم بيها الاركتكتشر. فعم فوزي بما إن هو الصبح إنسان عادي وبالليل معماري مخضرم، فاحنا الصبح احنا هنتعامل معاه إن هو إنسان عادي. نبدأ نشوف أنا كإنسان عادي، أنا دلوقتي أنا المعماري وعندي عم فوزي ده كلاينت. فأنا عايزة عم فوزي ده تكنيكلي يبقى إنسان مبسوط، عايزة أخليه مبسوط. فعشان أخليه مبسوط محتاج إيه إن هو يبقى مبسوط ليه. ف عم فوزي في الأول هحتاج إن أنا أعمل له ديزاين للسيتي نفسها أو للمنطقة اللي هو عايش فيها ككل. لأن هو عم فوزي مش هيبقى قاعد في البيت بس، هو هيشتغل، هيروح يعمل حاجات مختلفة، مدرسة بقى، مستشفى،
whatever المبنى اللي هيروحه أو whatever هو خارج بيه من البيت عنده شغل بقى بيتفسح. فأنا هعمل ديزاين للمدينة ككل which is urban planning. بعد كده أنا بقى محتاج أديزاين السكيل الأصغر اللي هو الأربن ديزاين أو الكومباوند أو المنطقة السكنية الصغيرة هعمل لها ديزاين. وبعد كده هبدأ أعمل ديزاين للمبنى نفسه اللي هو عايش فيه. ده المبنى اللي هو هيفضل يشوفه كل يوم وهو رايح الشغل وراجع من الشغل هيفضل يشوف الديزاين بتاعه البلانز نفسها الحتة اللي هو عايش فيها يوميا. فأنا محتاج أبقى أعمل لها ديزاين كويس وبنيها كويس علشان أعمل فوزي يبقى مبسوط. وبعد كده لحد آخر سكيل وهو سكيل الانتيريور ديزاين اللي هو بقى الحاجة اللي عم فوزي كل ثانية كل دقيقة هيبقى بيتعامل معاها directly which is الانتيريور ديزاين. احنا فعليا كاركتكتشر احنا بنبقى بنعمل ديزاين لكل السكيلز دي. however بقى architecture بتبدأ يعني كمسمى بتبدأ من architecture و interior design في قسم تاني بعدين جوه يعني عمارة عندنا اسمه urban however ان هو برضه من قسم urban design و urban planning. بس كل ده انتوا بتتعلموه في الكلية وبيبقى عندكم النو هاو اللي هو الكود بتاع تعلم كل شيء من شيء وتعلم كل شيء عن شيء. فانت بتبقى اخد معلومة من كل حاجة من كل فيلد من دي تخليك تعرف بعد كده الكيورد اللي انت خدتها من الفيلد دي تعرف تكمل تسيرش بيها وتعرف knowledge اكتر عنها وتعرف فعلا تشتغل بقى في حاجة منهم أو whatever انت هتختار ايه بعدين. فزي ما قلت ده كده السكيل من أول سكيل كبير خالص اللي هو بتاع السيتي لحد السكيل الأصغر بتاع الانتيريور ديزاين. كل ده احنا بنصممه وكل ده عم فوزي محتاج يبقى متصمم له كويس. however ان عم فوزي نفسه هيصمم الحاجات دي ان هو بيعملها بالليل. من السكيل ده احنا هنبدأ نشرح الكونتنت بتاع الامتحانات من السكيل ده. نبدأ من السكيل الكبير اللي هو الاربن ديزاين الاربن بلان لحد ما نوصل للمعلومات اللي ليها علاقة بالانترنت. طبعا هو المعلومات اللي في امتحان القدرات اللي ليها علاقة بالفيلدز دي هي حاجات قشور خالص. انت بتخش القسم هتعرفوا ان بس ده لأ فيه معلومات اكتر وهكذا. بس انا مقسمة السيكونس بتاع الشرح من السكيل ده أسئلة بقى أو حاجات ليها علاقة أكتر بالجنرال عن architecture. زي ما قلت لكم الليكتشر النهارده او الميتنج النهارده عباره عن ان هي architecture general overview. وهنخش في الرسم لان هو اخر سنتين الامتحان كان كله رسم او كله critical thinking related بان انا ازاي هعبر عن تفكيري ده بالرسم. ده كونتنت المحاضره بتاع الميتنج بتاع النهارده. بعد كده تاني محاضره يبقى اكتر ليها علاقه بالاسئله ليها علاقه اكتر بالcritical thinking والurban planning والurban design الأسئلة. وفي لكتشر تالتة أو ميتنج تالت اللي علاقة بالاركتكتشر انتيريور ديزاينست اللي هي الأسئلة اللي علاقة بالبوينت دي. وآخر واحدة خالص اللي ليها علاقة لو حد ليه أسئلة معانا في الباست اكزامز ليه عايزين نخش نحل الأسئلة بقى اللي هو نمسك امتحان هو إن انت خلاص بعد ما نخلص أول 3 ميتنج هيبقى خلاص انت خلصت الأسئلة دي أو نولج انت محتاج تحل بقى الأسئلة القديمة الامتحانات القديمة. واي بقى اسئله من التاسكات يعني في الاغلب كل اخر ميتنج يبقى فيه كام تاسك. في النهارده تاسكات كتيره قوي هتبقوا عايزين تعملوها لان انا حابه ان انتوا تبداوا في تاسكات الرسم من بدري عشان لو حد ما عندوش مهاره الرسم يبقى على الاقل يتدرب كفايه عليها ويبعت يسالنا ونقول له كان احسن تعمل كذا ويتدرب. وده هيفرق معاه في كواليتي عامه حتى لو ما دخلش حلو انك تبقى عندك سكتشن كويس حتى لو دخلت عمر. الاركتكتشر بقى عماره هل العماره فعلا هي قص ولزق ولا لأ يعني هي حاجة فعلا سطحية أوي كده. فخلونا نفهم أكتر العمارة دي عبارة عن إيه أو ليه العمارة دي مهمة. لو أنا عندي مشروع إيه هي الفيسز اللي هيعدي عليه لحد ما يبقى فعلا من مجرد فكرة لحد ما يبقى مبنى على أرض الواقع. كلها يعني فيها الاركتكتشر نفسه متجزء فيها حاجات كتير أوي من أول نقطة خالص اللي هو ال feasibility study. كابستراكشن ممكن نقول ان هما 3 مراحل. هو انا بعمل ريسيرش الاول بعد كده بديزاين وبعد كده باكستيود او بنفذ بقى فعلا الديزاين اللي انا عملته. من الحاجات دي نازل منها فيز اصغر اللي هي ان انا اول حاجه اصلا بشوف المشروع ده كفكره مجرد فكره يتعمل ولا لا. يعني دي مرحله الفيزابيلتي ستادي. دي حاجه بيبقى فيها ريسيرش بشوف المشروع لو انا هنا الارض اللي عندي محتاجه اعمل هوتل محتاجه اعمل مدرسة ولا مستشفى ولا ايه ولو عملتها المشروع هينجح ولا هيفشل كسبني ولا لأ وهكذا. في طبعا سايت أناليسيس بحلل الموقع. ومرحلة الديزاين هي حتى مش مرحلة واحدة هي أكتر من مرحلة. conceptual design لو أنا بس مجرد بقول فكرة عامة بقى مجنونة مش مجنونة كده كده هتتفلتر على المراحل اللي بعدها. بعد كده schematic design ببدأ أدخل في تفاصيل أكتر. وبعد كده design development ببدأ أطور المشروع ده إن هو يبقى فعلا قابل للتنفيذ أكتر وأزود عليه details.
وبعد كده في مرحلة ال construction documentation دي اللي ببدأ أعمل الرسومات التنفيذية اللي هي الرسومات اللي فعلا هتتنفذ على أرض الواقع، أو الشخص اللي في الموقع يعرف ياخدها وينفذ بيها. وفي بقى الإكسكيوجن بجد، أو إن أنا أنفذ بجد. فكل المراحل دي داخل فيها architecture. كل المراحل دي هتلاقي ليها job titles. واصلا كل مرحله من دي طالع منها مراحل اكتر واكتر. هي حتى مش واقفه على المراحل دي او الجوب تايتل دي. ده بالنسبه ان اول حاجه نبقى عارفين ان العماره مش بس قصر لزق، او مش ان هي بس ان انا بديزاين. هي بجد مجال كبير قوي، ومجال متفرع بشكل مش طبيعي، وفيه فروع كتير قوي. ده بالنسبه للشغل، او بالنسبه للفيلد انت ممكن تلاقي نفسك مهتم بايه. انت عايز تشتغل في حاجة معينة او لا. فهو مش بس ديزاين، مش بس working او execution، لا هو متفرع في حاجات كتير قوي. وفي اصلا كمان job titles مش مكتوبة، او حاجة اصلا كل واحدة من دي نازل منها job title اكتر. فبالنسبة للمواد اللي بناخدها في الكلية، اللي ليها علاقة ان هي بقى تأهلنا ان احنا نعرف نبقى نفت في الحاجات دي لما نتخرج. في مواد زي ال study project management. في بقى مواد ثابتة كل سنة بتاخدوها في الاركتشر، زي الديزاين وزي الوركينج. الديزاين مينلي هو في الحقيقة الديزاين اللي احنا بناخده في الكلية لحد ما نتخرج هو بيبقى لحد 3D أصلا، لحد الكونسبشن ديزاين. ممكن في حاجات معينة نوصل للنص سكيماتيك، يعني مش بيوصل خالص لأن هو يبقى فول ديتيلد ديزاين، بس بنوصل للكونسبشن ديزاين. هو بيعلمك بس طريقة التفكير والبروسيس شوية. وكل ترم هتاخدوا مادة ليها علاقة بالوركينج. الوركينج ده ليه أكتر علاقة بالديزاين ديفلوبمنت أو الكونستراكشن دروينجز، اللي هو الحاجات بقى اللي أنا محتاجة أتخيل المشروع بتاعي ده لازم بقى أحوله من فكرة، مجرد فكرة على ورق. أحط الحاجات اللي محتاجة المشروع عشان يتنفذ ويتقبل من الحكومة أو كلاينت إن هو يتنفذ فعلا، وكفلوس وكودز. ده الوركينج بيعمله، ده إن أنا ببدأ أحوله لحاجات فعلا قابلة للتنفيذ هو والشوب ده. وعامة برضو كل نقطة من النقط دي كسبجكت نزل منها برضو جوب تايتلز. ممكن تلاقي ناس متخصصة في بوينت جوه بوينت من الكي ووردز دي كلها. فكمواد كلية، نرجع تاني لمواد الكلية، هتلاقوا مواد بتعلمكم حاجات ليها علاقة بالموديلنج، إن أنا إزاي أموديل المشروع، يعني أعمل له 3D. إن أنا المواد ليها علاقة بتعلمني حاجات ليها علاقة بالبوست برودكشن، إزاي أنا طلعت رسومات أو طلعت ريندرز أو فيجوالز، اعمل لها بوست برودكشن عشان تنزل والكلاينت يشوفها وينبهر، او ان انا اقنع ناس معينه بفكرتي، فانا محتاج اعمل لها برزنتيشن. ممكن اخد مواد او حاجات اجزاء من المواد تعلمني برزنتيشن، او ان انا اخد حاجات معينه تخليني اعرف اعمل ستاديز زي جراس روبر، اعمل ستادي على المبنى. هل هو سستينبل، هل هو في تكنيكاليتيز معينه تخليه قابل ان هو يبقى ياخد حراره اقل من الشمس، ان هو يبقى زي ما قلت sustainable، أو إن هو يبقى محتاج أحمال تكييف أقل. هكذا في حاجات طبعا متفرعة كتير من النقط دي. في working ثابتة قلنا خلاص إن هي مواد ثابتة ليها علاقة بالworking أو الشوب drawing. في مادة ليها علاقة بالبيم لو حد تخصص architecture، أو أنا معرفش لها حاجة جديدة أوي، بس في الأغلب انتوا بتاخدوا هنت من كل حاجة من دي على مدار الدراسة. حتى لو غيروا اسم المواد من لائحتنا أو اللائحة القديمة، هو في objective إن هو عايز يعلمك تسكيل كذا. سواء بقى سمي المادة ويب سماها عم فوزي، هو ستيل محتاج يعلمك ازاي ترسم لوحات تنفيذية. هو بيبقى المادة اسمها ايه، بس دي الحاجات اللي انتوا في الأغلب بتبقوا متخرجين عارفين بيز نوليدج من كل حاجة من دي. تمام. طيب أنا محتاج ايه عشان أفيد في القسم؟ دي من الأسئلة برضه اللي كانت موجودة. زي ما انتوا شفتوا من المراحل اللي فاتت دي، مراحل كتيرة قوي وجوب تايتلز كتيرة قوي وحاجات كتيرة قوي محتاجة تتعمل عشان أطلع مشروع. محتاج أول حاجة يبقى عندي ايديشن، يبقى عندي أصلا فكرة، بعرف أفكر، بحب أفكر، بحب أكريت. عندي فلوسفي معينة، عندي حاجات معينة ليها علاقة بشخصيتي، فأنا بحب أبين ايدنتي بتاعتي في أي حاجة أنا بعملها، بحب أحط التاتش بتاعي بقى. فلوسفي بقى whatever ايه هي، بسكتش، بعرف أطلع الفكرة اللي في دماغي دي للورق عشان أعرف أقنع بيها الناس اللي معايا في الشغل، أعرف أقنع بيها كلاينت، أعرف أقنع بيها الدكتور. whatever ايه هو أصلا الدكتور في الكلية احنا بنتعامل معاه إن هو كلاينت. أنا دلوقتي حد زبون عايز يعمل مستشفى.
عنده المستشفى دي محتاج يبقى فيها كذا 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 وكذا كذا كذا، فأنا محتاج التشالنج دي أخدها وأحولها لمشروع. نفس الكلام في الكلية، هو بيدربونا على ده بس مع كلاينت فاهم اللي هو الدكتور. هو حد بيقول لك أنا عايزك تصمم بي كذا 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 بمواصفات كذا كذا، بس ده كلاينت فاهم، هو بيعرف يساعدك بيعرف يعلمك. ده أول نقطة، إن أنا أطلع مشروع. بعد كده أنا خلاص عندي فكرة وعندي عرفت سكتشها وأطلعها على ورق والكلاينت اقتنع بيها، أو حتى لو مقتنعش بس أنا مقتنع بيها ومصدق فيها محتاج أكمل فيها زي ما تيجي تيجي. المهم إن أنا أتعلم، يعني دي حاجة أنا بتكلم فيها بعدين لما هتفهموا قصدي يعني أكتر لما تخشوا أكتر في القسم. فبالنسبة بعد كده المرحلة، خلاص أنا معايا فكرة، عايز اعمل لها موديلنج بقى، عايز اطلعها تبقى 3D علشان اعرف احس العلاقات بين الفراغات، يعني اعرف العلاقة بين الدور اللي فوق والدور اللي تحت، اعرف العلاقة بين الأوضة والأوضة اللي جنب بعض، اشوف الكتل نفسها مكونة لي واجهة حلوة او وحشة، الكتل نفسها كويسة ولا لأ. طب السكيل بتاع الماس دي بالنسبة للإنسان اللي هيستخدم المبنى ده، حاجات كتير قوي. ده أنا ليه بعمل موديلنج؟ طب انا هعمله ازاي؟ في تولز كتير قوي، وعامة كل اللي جاي ده كلها ما هي الا تول بتعبر عن الفكرة. يعني انا لو ما عنديش فكرة بس عندي تول، المشروع هيبقى ضعيف. بس ممكن تبقى عندك فكرة قوية وعندك تول واحدة او اتنين من كل نقطة من اللي جايين، فتعرف تطلع الفكرة، وانت بقى بشطارتك انك فعلا تطلع حاجة مبهرة او حاجة كويسة، وبتعرف تعبر عن فكرتك كويس بدل ما انت مصدق فيها. طب كموديلنج، عندي 3 دي ماكس، هو بس ناقص الحروف بتاعته مش ظابطة. عندي 3 دي ماكس ناقص اكس يعني. عندي راينو، جراس هوبر، عندي ريفت، عندي بيم ده ليه علاقة أكتر بالوركينج. وفي برامج كتير طبعا تانية أنا مش كاتبة اسمها، بس آه، ممكن عادي تفيد بواحد. وكده كده كل التولز اللي جاية دي انت تتعلمها بعد ما تخش القسم. أنا بس بديكوا هنت. الفيجواليزيشن، ازاي برندر اللي هو أنا خلاص عندي ماسس، طب أنا عايزة أحط ماتيريال، عايزة أبين الشجرة شجرة. أنا عندي موديل علشان شكل شجرة، بس مش محطوط اللون الأخضر بتاع الشجر ولا محطوط الخشب ولا محطوط أي حاجة. لا، أنا هبدأ أرندر بقى وأخليه أطلع صورة رياليستيك از اف المشروع بتاعي ده لما يتنفذ هيبقى شكله ازاي في الموقع بتاعي. عندي تولز كتير قوي، عندي بي راي، كورونا، لوميون، دي 5. ما تشغلوش بالكم بالحاجات دي دلوقتي، بس أنا حابة إن الجنرال نوليدج دي ترجعوا لها تاني. للناس اللي هتخش مرة فعلا هتبقوا حابين ترجعوا أكتر للسلايدز تاني وتسمعوا البوينتس دي أكتر. طبعا في بوست برودكشن، في فوتوشوب، في إليستريتور، في حاجات تانية، في تكنيكال دروينج لو حد يعني هيتخصص تكنيكال أو حتى كوركينج أو كونستراكشن دروينجز، في أوتوكاد، في ريفت، في بيم، وهكذا. هتتعاملوا أكتر مع البرامج دي لما تخشوا إن شاء الله. بس أنا حابة إن انتوا تبقوا عارفين قبل ما تخشوا الدنيا ماشية ازاي. لأن أنا مثلا من الناس اللي كتر البرامج دي بحس إن في برامج كتير أوي أنا محتاجة أتعلمها عشان أعرف أشتغل. actually at some point ممكن تلاقي نفسك اتأخرت في التعليم حاجة من الحاجات دي عشان فاكر إنك محتاج تتعلم كل ده. just stuck to one or two tools من دي وابقى شاطر فيها وكمل بيها، وبعدين ابدأ اتعلم بيها. انا بقى محتاج ايه علشان اصلا اعرف انا عايزه اخش القسم ده او لا؟ اللي انا عامله عليها مربع دي هي الايديشن. لو انت بتحب تكريت، بتحب تنك، بتحب عندك فلسفي، بتحب سكتشنج، الحاجات دي اكتر في حته الديزاين. القسم ده لو حد عايز يخشه محتاج فعلا يبقى عنده شغف او حابب القسم. ليه؟ لان القسم متعب. القسم متعب في لحظة ما هيبقى مليانة ستريس عليك، إنك حاسس إن أنت not good enough بسبب كمية الحاجات اللي محتاج تتعلمها وكمية اللي محتاج تعملها، تطبيق، سهر، إرهاق. أنا حاسة إن أنا بكرهكم في القسم، بس دي الحقيقة. at some point انتوا هتبقوا حاسين إن خلاص اللي هو ده مش مكاني. فهيجي بقى ساعتها الباشن وحبك للقسم هو اللي هيخليك تكمل فيه. ولما تخلص كل ده وتلاقي الفكرة اللي كانت مجرد سكتش على ورق بقت حاجة فعلا قبل التنفيذ، دي تبقى يعني سعادة لا توصف يعني. فهي الباشن مهمة أوي للقسم. هل لو أنا ما عنديش باشن بس دخلت القسم مش هعرف أكمل؟ لأ. أولا أنت في الأغلب هتحب القسم بعدين، حتى لو أنت لقيت نفسك خلاص ما عنديش اوبشن غير عمارة ودخلته. وحتى لو أنت حد مش حاسس إنك كريتيف، ده مش معناه إنك مش هتلاقي شغل أو مش هتلاقي حاجة. يعني مش هتعرف تكمل، لأن الشغل في ناس أصلا بتتخصص بس في حاجة من الحاجات دي. مش كل الناس، وأصلا صعب أصلا في الشغل إنك تعرف تتخصص كديزاين، إنك تبقى أنت الحد بالديزاين لأسباب بعدين لما نخش فيها. بس كشغل هتلاقي نفسك في الأغلب ماسك حاجة من دي بتركز فيها كشغل بعد ما تتخرج. إنك مثلا تبقى بتموديل الحاجة، يعني كل بوينت في المشروع كلها هتلاقي فيها مهندس أو حاجة، يعني أكتر من مهندس أصلا شغال فيها.
انت ممكن تتخيل في نفسك شغال بتموديل حاجات في راينو بس او في ريفت بس، او بترندر انت فيجوالايزر بس باسم التايتل. انا فيجوالايزر، انا باخد الحاجات من الشخص اللي عامل موديل، بعمل لها ريندرز بس، واعمل لها بوست برودكشن. انا باخد الفكره من الديزاين احولها لتكنيكال دروينجز بس. فلو انت مش حاسس ان انت بس هتتعب في القسم كدراسه، بس هتتعلم في الاخر. ويعني محتاج طبعا هارد ورك، هتتعلم في الاخر وهتحب الدنيا في الاخر وهتلاقي شغل. بس هتسترجل شويه في المواد زي اللي فيها ديزاين، بس هتلاقي نفسك بتحب التكنيكال. هو عامة برضو اوفر فيو عن القسم، هو من الآخر هما حاجتين، يعني ممكن نقسم القسم نصين: ناس بتحب الديزاين وناس بتحب الوركينج. الأغلب اللي بيحب الوركينج مش هتلاقيه أوي في الديزاين، أو مش هتلاقيه مجنون أوي في الديزاين. واللي هتلاقيه مجنون أوي في الديزاين في الأغلب مش هتلاقوه في التكنيكال دروينج. نفهموا الكلام ده برضو أكتر بعدين، لأن التكنيكال دروينج محتاج حد أكتر بيحب التفاصيل، بيحب يعمل حاجات بعقلانية، اللي هو التفاصيل دي فعلا قابلة للتنفيذ قوي ولا لأ. انما الحد اللي ليه في الديزاين لا، هو بيحب يكسر الرولز، يكسر الليمتس. انا عايز اجرب. بس الصفات ده مش بتبقى بقى صفات ده. however اللي هيعرف ان هو يبقى شاطر في الاتنين هيبقى فعلا بيكسيد وهيكسل جدا في القسم. عندي سؤال يا باشمهندس. م. هل دراسة عمارة على 3 سنين ده بيكون في أي نوع من اللي هو أنت ممكن يكون في حاجة مثلا أنت ما خدتهاش للآخر؟ خصوصا يعني إن يعني بشكل عام يعني المفروض دراسة عمارة بتبقى من 4 ل5 سنين في أي مكان تاني بره مصر. فهل لو أنت بتاخده على مدار 3 سنين، هل ده بيكون فيه ديفيسيت في حاجة أو أنت بتكون أقل من أي حد بيتخرج من أي مكان تاني؟ هو في نقطة في الحوار ده. الفكرة إن عمارة زي ما كان باين في السلايد اللي قبل دي، عمارة متشعبة بشكل رهيب، ومحتاجة تبقى عندك نولج في كمية حاجات رهيبة. سواء هي 3 سنين أو 4 سنين، انت هتتخرج لسه عندك حاجات كتير أوي متعرفهاش. سواء 3 أو 4 انت لسه ما تعرفش حاجة. هتحس دايما كأنا أنا دلوقتي في رابعة وحاسة إن أنا all I know is I know nothing. في حاجات كتير أوي أنا عارفة إن أنا محتاجة أتعلمها، بس that's fine إن دي حقيقة القسم. هو فعلا حتى لو حد أخد fundamental زمان، أو زي الكوت اللي أنا قلتها من شوية اللي هي تعلم شيء من كل شيء وتعلم كل شيء عن شيء، فعلا ده اللي العمارة بتعمله. أنت بتبقى عارف حاجة من كل حاجة من الحاجات اللي أنا قلتها دي، بس عارف حاجات كتيرة أوي عن حاجة معينة أنت شايف إن أنت عايز تكمل فيها. ف3 سنين أو 4 سنين أنت في جميع الحالات أنت مش هتعرف تتخرج عارف كل حاجة. حتى ك4 سنين دكاترة في النص عملوا حاجة شبه الويكي ليكتشر، لو انتوا سمعتوا عنها. ويكي ليكتشر زي كده، بتبقى ليكتشر كل أسبوع عن موضوع معين هم حاسين إن هو كل الناس محتاجة تبقى عارفة عنه، بس هو مش موجود في مادة معينة في القسم. فلا، الناس محتاجة تبقى عارفاه بس هي مش عارفة يحطوها في مادة معينة. جنرال كده ليكتشر نعرفهم عن حاجة اسمها AI، نعرفهم عن حاجة اسمها كذا. 3 أو 4 لأ، هي لها علاقة بالشخص نفسه. ممكن حد يتخرج من كلية زي فنون جميلة أو حاجة بياخدوا 5 سنين عمارة، بس حد أخد 5 سنين عمارة كان سايب مخه للمعلومات اللي باخدها من الليكتشرز بس. وحد تاني اتخرج في 3 سنين بس كان مجتهد، وكان الحاجة الكيورد اللي بتقف قدامه يخش يفهم ايه الكيورد دي يعني ايه، طب وايه التكنيك ده، طب ايه الماتيريال الجديدة دي، طب ايه ابديتد بأكتر حاجة نازلة تكنولوجي موجودة. بيحب يتعلم وبيحب يسأل، بيحب يروح شركة ويسأل الشركة دي انتوا ازاي بتعملوا الكرتن وول، انا مش فاهمها. ينزل تدريب يشوف السايت، ينزل تدريب مع ديزاينر، يتعلم هو بينه وبين نفسه برامج مختلفة، يشوف لو في برامج جديدة مثلا زي دي 5 ما نجربها. أنا بس عارف لومي بس لأ ما نجرب. فهي لها علاقة بالشخصية. وده برضو راجع للباشن. لو انت باشنت للاركتكتشر انت مش هتمل انك تتعلم كل ده. مش بتاخد المعلومات دي اللي هو انا مجبور ان انا اتعلم كل ده. انت هتبقى بتتعلم كل ده وانت حابب ان انت كل يوم بتتعلم حاجة جديدة. يعني حرفيا كل حاجة، يعني حتى في حاجة قدام في السلايدز، انت كل مادة بتاخدها بتتعلم، بتفرق معاك في الديزاين وبتفرق معاك شخصيا. يعني الحد اللي خلص أولى عمارة مش نفس هو الحد اللي خلص رابعة أو خلص تانية. كل سنة بشخصية، كل سنة شغلك بتتطور، بتفهم حاجات كتيرة وبتفهم أعمق في العمارة. ولو انت باشنت فعلا هتبقى مستمتع انك انا ازاي ما كنتش عارف، او اللي هو انا ايه ده علم كبير قوي وانا مبسوطة ان انا عمال بخش فيه وبفهمه. يعني شكرا يا باشمهندس. أنا بس كان عندي سؤال تاني، معلش أنا عارف أنا ممكن أكون تعبتك معايا. لا لا عادي. طيب هو أنا المفروض إن أنا أكون بركز مينلي على البارامتريك ديزاين، بما ان هو ده الحاجه الجديده او هو ده دلوقتي اللي الشركات الكبيره بتستخدمه، ولا بركز على البيم بما ان هم برضو الشركات الكبيره في مصر بتستخدمه بشكل اساسي اكتر من البارامتريك ديزاين شويه؟
انا مش عارف ابقى ايه الحاجه اللي انا ابقى مينلي يعني دي تبقى التركيز بتاعي. انا مش عارف ايه الحاجه اللي انا المفروض ابقى بركز عليها في الفتره دي، خصوصا ان انا يعني يعني مركز في الاثنين شويه، فمش عارف مين اللي ابقى بديله وقت اكتر. يعني إجابة السؤال ده ليه علاقة أنت هتحب بيم أو هتحب working drawings ولا هتحب الديزاين؟ ده ليه علاقة أكتر بإنك تجرب المادة دي والمادة دي وتشوف أنت حابب إيه أكتر. وأنت حابب حتى لو أنت عارف ده وعارف ده، شوف أنت هتعرف يعني عايز تشتغل في ده أو ده يعني. ومش تخسر حاجة لو عندك البيز نولج بتاع ده والبيز نولج ده بتاع ده. شوف بس أنت أصلا هتعرف تشتغل في مين في دول وكمل بس. الاتنين تمام. مطلوبين بس عامة parametric design هي tool برضه. طيب يعني انا كان عندي وطول ولو ليها سبب في الديزاين أو لأ. بس دي مم. أسئلة advanced شوية. بس يعني تمام. اتفضل. هل انا لازم لما انا اوصل لمرحله معينه متطوره في كل بروجرام من دول لازم باخد سيرتيفيكيشن، ولا عادي ان انا ابقى مكمل عادي بس اهم حاجه ابقى عارف بس البرنامج مش لازم معاه سيرتيفيكيشن؟ يعني هل دي حاجه بتفرق ولا لا؟ أنا حاسة إن المهم تبقى فعلا شاطر في الحاجة دي يعني في الأغلب في الآخر هو مثلا هو الناس بتشغل الارتكتس أو المعماري عامة بالبورتفوليو. فأنت لو معاك سيرتيفيكت إنك بتعرف تشتغل برنامج كذا وكذا بس البورتفوليو بتاعك مفهوش ما يدل إنك بتعرف تشتغل كذا وكذا، لأن أنت أصلا مش عارف تطلع برودكت بالبرامج دي. فيمشي تمام في حاجة. هم أصلا مش هيشوفوا السيرتيفيكت، هم هيشوفوا إنك بتاع البرودكت أنت بتطلعه من البرنامج اللي أنت اتعلمته. خلاص تمام، شكرا يا باشمهندس. دي سؤال ليه بس. علاقة. هو أيوه. أوكي. هو الامتحان ذات نفسه، الامتحان بتاع القدرات ده بيبقى سهل صعب، بيبقى ماشي ازاي دنيته؟ كل سنة بنغير. مثلا أول كام سنة كان أسئلة MCQ. هنعرف مم. قدام الأسئلة الMCQ دي عايزة تقيس إيه. وكان مثلا في سنة يجيب ارسم. أول سنة خالص جت كان جزء أسئلة MCQ وفي سؤال ارسم القاعة اللي قدامك أو ارسم المشهد اللي قدامك. بعد كده السنتين اللي بعدهم كان MCQ بس. كده السنة اللي مم. بعدها اللي هي السنة بتاعتي كان جزء MCQ جزء سؤال هتاخدوه تاسك النهاردة. وآخر سنتين رسم بس رسم بس عايز يقيس حاجات معينة برضه هتاخدوها تاسك النهاردة. تمام ماشي. وهو عامة بيتغير يعني محدش زي ما أنا قلت في أول الميتنج ومحدش بيبقى عارف ال- الأسئلة دي في إيه يعني إيه الموضوع بتاعها. تمام اوكي. بس كتوتال يعني هو بيبقى سهل يتعدى ولا بيبقى صعب ولا اوفر اول يعني؟ هو اللي بيصحح عايز يشوف عندك سكيلز معينة في حاجات معينة. زي critical thinking إنك عندك sense dimensions أو بالعلاقات بالريشيوز حاجات ببعض. عندك sense في حاجات معينة. هو عايز يشوف يعني دي البوادر اللي هتخليك تبدأ وهي أسس تخليك تقدر تكمل أكتر في القسم. هو عايز يشوف الشخص ده عنده البوادر دي بدايتها ولا لأ. مم. تمام. هتبان قدام. طيب سريعا كده اديلي شوية كونز وبروز من وجهة نظري. ممكن في حاجات تانية ناسيها أو مش موجودة بس overall برضو الكونز أو المساوئ إن هي it need hard work. العمارة حاجة subjective جدا، حاجة مقدرش بليها guide answer. هي لها علاقة أكتر برأي الدكتورز. عشان كده تقييم الحاجات اللي فيها subjectivity بيبقى أكتر من الدكتور هو اللي بيقيمها وبياخدوا الأفريج بتاعها. آم، الكلية هي أكتر إنك بتتعلم البيزكس بتاع كل حاجة بس مش زي الريل لايف أو ريل ورك عامة. آم، في الكلية أنت بتعمل كل حاجة وتحس إنك محتاج تعمل حاجات كتير قوي، بس في الحقيقة في الشغل أنت بتبقى بتنيش أو بتركز في حاجة معينة أو تكنيكاليتي معينة أنت بتعرف تعملها. بتقعد تعيد فيها أو تكرر أو تركز عليها. محتاجة تايم مانجمنت رهيب لأن otherwise أنت ليه مش هتعرف تواكب كمية التسليمات اللي بتبقى عليك. أو مش هيبقى فيه حياة تانية، هيبقى بس كلية وبس. انت محتاج تبقى فعلا عندك تايم مانجمنت عشان حتى تعرف تخلص كمية التسليمات اللي بتبقى مطلوبة عليكم في نفس الفترة الزمنية. طبعا تطبيق بقى ومجهود وبتاع. ايه المميزات؟ ان لو انت فعلا بتحب القسم انت هتستمتع بيه. تستمتع حتى وانت مطبق وخلاص ضربات القلب بتعلى وبتطبق بقالك 3 أيام وبتنهار بس انت مستمتع بالحاجة اللي انت بتطبق لها. هتتعلموا حاجات كتيرة قوي زي ما قلت. هو بجد انت كل يوم بتتعلم حاجات رهيبة. بتفهم الحاجات اللي حواليك. بتفهم الحاجات الحلوة حلوة ليه. بتفهم الأماكن الأثرية أو الحاجات اللي هي اللي بيقولوا عليها تحفة دي حاجة معمارية رهيبة. انت مش فاهم ليه بس لما تخش architecture بتبقى فاهم. تبدأ تفهم الإليمنتس أو المرجعية اللي تخليك تحكم الحاجة دي حلوة أو وحشة. وزي ما قلت هي very very wide field. طب أنا كده خلصت الجزء اللي له علاقة بالoverview بتاع architecture.
هنبدأ جزء الدراسة. حد ليه أي أسئلة ليها علاقة بالسلايدز اللي فاتت؟ هو في تخصصات جوه القسم نفسه، ولو في هي ايه؟ على لوحتي في يعني تعالي نقسم كده التخصصات لجزئين: عمارة وإيربن، أو إيربن واركتكتشر. ده حاجة وده حاجة. كل واحدة منهم نازل منها فرعين تانيين. إيربن نازل منها إيربن بلاننج وإيربن ديزاين، واركتكتشر نازل منها architecture و building technology. architecture دي ميل ليها علاقة أكتر بالديزاين، building technology ليها علاقة أكتر بالتكنيكال drawings. بس كل الحاجات دي أصلا في آخر سنة، بس يعني هي السنة بالنسبة لي سنة رابعة يعني. تقريبا لو محمد معانا يقول لنا اللائحة الجديدة متقسمة ايه، بس هو تقريبا بتخصص السنة الجاية اللي هي آخر سنة. خليه يبعت إجابة السؤال ده بالنسبة للائحة الجديدة. بس هي في الأغلب حتى لو كده بتبقى برضو تخصصات ليها علاقة، يا إما بديزاين، حاجة ليها علاقة بديزاين، حاجة ليها علاقة بإيربن، حاجة ليها علاقة ببيلدينج تكنولوجي اللي هي أكتر وركينج وهكذا. تمام. هو في حد قال لي معلومة بس انا مش متأكدة منها بصراحة. حد قال لي ان في اردوينو جوه عمارة، انا معرفش المعلومة دي صح ولا غلط، فده صح ولا ايه؟ أردوينو او حاجة ليها علاقة هي بالسمارت دي هومز أكتر وكده، ولا دي مش عمارة؟ هي دي أكتر ممكن ده، بس ده لو حد حابب يعني، دي مش إجبار في حاجة. ده لو حد حابب يعمل حاجة إكسترا مجنون كده، اللي هو ينتجريت راينو وجراس هوبر، إن هو مثلا يظبط الأردوينو ده، اللي هو لما يحصل حاجة ده يدي أمر مثلا في الموديل أو حاجة إن هو يفتح الباب أو يعمل أكشن معين في الموديل بتاعي. فده بتبقى حاجة في ناس عملت حاجة زي كده، بس كانت مسابقة وكانت حاجة صغيرة جدا، وهم حاجة ادفانسد، هم عايزين يتخصصوا في حاجة ليها علاقة أكتر بالكمبيوتيشن ديزاين. بس ده لكن يعني ده مش مش حاجة إجباري أو مش بنتعلمها مش لا حاجة لا ده بنتعلمها في حد الكلية، هو يعني حاجة اكسترا لا مع نفسنا يعني. ده هيبقى في الأغلب حد يعني إن أنا مش عمارة ليه علاقة بالكودينج، فاهم أكتر في الكودينج وبيحسب والحاجات دي، وبيحب ينتجريت ده مع ده، أو ناوي يخش ديلاب برضه. ده حاجة يعني حاجة جوه architecture تخرج يعني، أو بيعملوا مسابقة كل سنة بيحبوا برضه يعملوا الحاجات المختلفة دي مع عمارة. تمام، شكرا. طيب بالنسبة للرسم، حابة كده في الأول أجاوب على كام حاجة ليها علاقة بالرسم كانت موجودة في الفور. أول حاجة هي: هل لازم أبقى بعرف أرسم عشان أدخل عمارة؟ فهي الفكرة ليها علاقة ب أنت بترسم بتقلد ولا بترسم فاهم اللي أنت بترسمه، وهنفهم ده في الرسالة اللي جاية. السؤال التاني اللي هو لو حد ما عندوش سكيل الرسم هيعرف يتعامل، ده من السؤال اللي فات، فده إجابته برضه في أول كام سلايد لما شرحنا البروسيس كاملة، إن هو أنت هتعرف تتعامل لو مش بتعرف ترسم. الفكرة بس في الرسم إن هو يديك زي بونص إنك بتعرف تعبر عن أفكارك أسرع من غيرك. أنت عندك فكرة معينة هتعملها سكتش وتعرضها على الدكتور أو تعرضها على الكلاينت. غيرك هيبقى لسه محتاج يروح لموديل سريعا يقعد يشرح كتير بأساليب تانية، بس أنت هتبقى أسرع شوية منه. انا عشان مثلا كحد بيحب الرسم او السكتشنج، يعني بيفرق معايا ان انا مش ببقى لاحقه اسلم، بس لاحقه اقول لهم ان انا هوصل المشروع لكذا بسكتشات سريعه قبل التسليم ب 10 دقايق. مش لازم كله يبقى كده، بس انا بقول لكم ان هو مثلا هو اعاده بونص ليا. بس مش شرط ان اللي ما بيعرفش يرسم مش عارف يكمل، بالعكس اصلا اوائل الدفعات في الاغلب ممكن ما يبقوش بيرسموا اصلا او حاجه، هو بس فكر افكارهم او تفكيرهم كويس. وذاتس انف. لو انت بتعرف تفكر كرييتيف، حتى لو مش بتعرف ترسم هتعرف تمشي في الموضوع. حتى لو ولا ده ولا ده، زي ما قلنا الموضوع كبير قوي، هتلاقي حاجة معينة انت حابب تكمل فيها ملهاش علاقة بالرسم، ملهاش علاقة بالأفكار، ممكن زي التكنيكال دروينج زي بيم والحاجات دي، تلاقي نفسك فيها. ممكن أصلا حد ما يكملش أوي في ما يعني يتخصص في الآخر في حاجة ملهاش علاقة بالاركتكتشر، ممكن تلاقيه دخل في البروجكت مانجمنت أكتر، دخل في جزء اللي في الار ان دي أو في الريسيرش أكتر. الموضوع زي ما قلنا هو وايد جدا. فلو ما بتعرفش ترسم انت هتعرف تكمل، هتعرف تمشي في البص، هتسترجل شوية زي ما قلنا في حاجات معينة. بس أصلا حتى لو انت مبتعرفش ترسم ده مش معناه انك ما تبدأش تتعلم ترسم، أو ما تبدأش تتدرب انك تعرف تسكتش. فهي حتى لو بادئ الفصل مش عندك الطول ده، ما يمنعش انك على الأقل تبدأ تتعلم الطول. اوكي. لو ما بحبش رسم إعدادي هندسة أبعد عن عمارة. إعدادي هندسة سواء رسم هندسي او اسقاط، هو ملوش قوي علاقه بالرسم بتاع عماره خالص تقريبا. بس الفكره هو اصلا مثلا ليه الاسقاط من المواد اللي بتفتح عماره او لا؟ لان اوبجكتيف من الاوبجكتيفز الاسقاط ان هو بيعلمك التخيل انك من حاجه تعرف تتخيلها بسرعه. هو
دي النقطة اللي احنا عايزينها للعمارة، مش انك تبقى بتعرف ترسم برسبكتيف بالديتيلز الرهيبة بتاعة اسقاط. لان في الاخر احنا بنعمل الحاجات دي بالسنس، او مع الوقت بنعملها بالسنس او بعينينا او بال اللي هو المنطقية. فاحنا مش هنقعد نعمل خطوة خطوة زي الاسقاط، بس محتاجين حد يبقى بيعرف يتخيل كويس، ان انا اديله مسقط واحد يعرف يتخيل منه حاجات، ودي هتبقى ليها علاقة بأسئلة قدام جاية. فهو الغرض من الرسم بتاع اعدادي ده ان هو بس يتأكد انك بتعرف تتخيل، بتعرف تجمع اسقاط الحاجات اللي دي ريليتد، بعدين انك بتعرف تبقى كريتيف، بتعرف هي حاجة اسقاطها من فوق مربع، بس هي مش شرط من تحت تبقى مربع، ممكن تبقى دورية عادي، مع كل واحد بخيال. الرسم بقى نفسه هنتكلم شوية عن كونسبت الرسم أكتر في السلايدز اللي جاية، بس الحاجات اللي من كونسبت اللي عايزة نشرحها في الرسم هو البرسبكتيف، الشيد والشادو، وهنحلل كام اكزامبل يعني اكزامبل مع بعض، وبعد كده أقول لكم التاسكات. أنا مش هشرح كل الاكزامبلز اللي فاتت كلها، لأن هي اوريدي متسجلة على اليوتيوب، فأنا هحط لكم اللينكات بتاعتها. الأسئلة القديمة اللي هي حاجات الرسم من الامتحانات القديمة اللي اوريدي شرحت السنين اللي فاتت، لينكاتها موجودة هتقدروا تشوفوها. وانا السيشنز اللي هي دي، او لو ما لحقناش النهارده هتبقى السيشن الجاي، تبقى الامتحان السنه اللي فاتت، ده الوحيد اللي مش مشروح لانه بتاع السنه اللي فاتت. فده اللي هيبقى اكسترا، بس انتوا هتبقوا محتاجين تشوفوا التسجيلات بتاعت السنين اللي فاتت للرسم بالذات. تمام. طيب، انا عايز اسالكم سؤال. ايه الفرق بين النقاش، وهو الاجابه موجوده في السلايد، بس انا حابه اعرف اكتر حاجه حتى لو هي غير اللي موجوده في السلايدز. ايه الفرق بين النقاش والرسام؟ انا فوزي بسألكم. الكرياتيفيتي. ايه تاني؟ حد عنده اي حاجه تانية غير الكرياتيفيتي؟ الكرياتيفيتي صح عامه. طيب، الاجابه شبه ازاي يعني، هي اكشلي الاجابه اللي في السلايد ان مش كل نقاش رسام ومش كل رسام نقاش. يعني الحاجه اللي بتفرق الاركتشر عن الارت، او ليها علاقه الارت بالاركتشر، هي هل انا اللي انا برسمه ده انا برسمه علشان انا فاهم انا برسم ايه، ولا علشان انا بس بنقل اللي انا برسمه. يعني انا قدامي دلوقتي حاجه انا برسمها لايف، مبنى برسمه لايف او برسمه عامه، هل انا برسمه وانا فاهم ان انا برسم مبنى، ولا انا بس بنقل اللي عيني شايفه برسم خطوط بنقلها، بس بنقل من الخط ده مايل شوية، وبعد كده هبدأ بخط تحته مستقيم، وبعد كده خط تاني ميلان مختلف. أنا عمال بنقل، بس أنا بقيت نقاش، أنا بنقل اللي قدامي، بس أنا مش فاهم أنا برسم بلكونة ولا باب ولا شباك ولا برسم شجرة. أنا نقاش، أنا بنقل. I have no sense, I have no experience, I have no identity, I have nothing. I'm just imitating. فهي it's about understanding what you're doing, not about imitating what you see. ده أكتر حاجة معبرة عن الاركتشر والارت. لو أنا بعرف أرسم أدخل عمارة ولا لأ، هي ليها علاقة بالنقطة دي بالذات. في تفاصيل أكتر هبقى أبعت لكم بوست أو كلام أكتر بعمق أكتر، يعني يفهمكم علاقة الرسم بالاركتشر، ودي أصلا الرسم مهم للعمارة، ودي أصلا الناس بتهتم أوي بالناس اللي بترسم، بيقدروها بالذات في الجزء بتاع العمارة. هحاول أكتبه بطريقة كويسة وأبعتهولكوا عشان حتى تبقى documented يعني. ليه الرسم؟ أنا محتاج علشان أنقل رسمة، أو يعني يبقى عندي لوحة أو رسمة أو صورة. إيه الحاجات اللي بتكون لي الصورة اللي قدامي دي؟ الحاجات اللي بتكون لي الصورة اللي قدامي دي، واللي بتخلي عقلنا يجمع من اللي قدامه دي صورة أو سين من حاجة معينة، هي كام بوينت موجودة قدامنا في السلايدز. سواء إن أنا أول حاجة طبعا ممكن نحللها، بس الديتيلز اللي في الصورة mainly مش ديتيلز، ممكن أعمل سين كاملة من غير ديتيلز، بس mainly perspective، شيد وشادو، نسب حاجات كتل لبعض، proportions، والسكيل. لو أنا حاطط إنسان، سكيل الإنسان اللي أنا رسمه ده بالنسبة لباقي العناصر اللي في الصورة. واللاينز بقى والخطوط والحاجات دي، انا ممكن مفحطش لاينز بس احط كتل في تفاصيل كتير اخش فيها قدام. بس الرسم، لو انا حد بيرسم في حاجات معينة، هيبقى مخي اوريدي بيتعامل معاها as a piece of cake، وخلاص من كتر ما هو بيرسم بقى بيعرف ياخد باله من الديتيلز. عينه اوريدي بقت بتعرف تشوف صح، بتعرف تحلل صح. فلو انا عيني عرفت تشوف صح وعرفت تحلل صح، فهي هتعرف تعمل شبه الاكزامبلز اللي عندها، او شبه الكلاينت عايزه. هتعرف تحلل صح، هتعرف تتعلم صح من الريفرنس، هتعرف تطلع بروبوشن صح. اللي هيعرف يطلع بروبوشن صح من رسمة هيعرف يطلع بروبوشن صح لمبنى.
أو العلاقات الإنسان مع الفراغ بتاعه. هيعرف يطلع علاقات كتير أوي مختلفة، مش لازم علاقة الإنسان بالفراغ، ممكن فراغات ببعض، ممكن مبنى للمكان المحيط بتاعه، اللاندسكيب اللي حواليه، في إكزامبلز كتيرة. هيعرف يطلع البرسبكتيف، يفهمه ويطلعه وينقله صح. فده هيخلي مثلا لو هو حد فيجوالايزر أو حد بيطلع بوست ريدكشن أو حاجة، هو هيبقى فاهم يطلع البرسبكتيف صح باختلاف أنواع البرسبكتيف. هيبقى في عنده سنس للسكيل كويس، هتفرق جدا. هيعرف يحط experience، ان هو لو هو حد بيحب الارت، بيحب يرسم، هيعرف يطلع يعمل شوت او يطلع experience معينة يوصلها للكلاينت، يحببه في المشروع اكتر. ان المشروع ده الشخص اللي هيستخدمه هيحس باحساس كذا في الفراغ كذا، هيبقى رايح المشروع مخصوص علشان الفكرة المعينة اللي انا فكرت فيها، علشان هيحس باكسبيرينس معينة انا حاططها ومعبر عنها في الاركتكتشر في المشروع. هتفهم الكلام ده اكتر بعدين، بس دي حاجات مهمة جدا ان انا ابقى بعرف اوصلها. ان انا مشروعي مش بس شكله حلو، لا، ده الشخص اللي هو الانسان اللي هو عم فوزي لما يستخدم المشروع بتاعي فعلا هو هيبقى مستمتع في كل فراغ، لان انا مصمم كل فراغ باكسبيرينس مختلفة. كل نقطة من دي هتفضلوا منها اكتر بعدين. وهتفهموا فعلا ان هي مهمة هتعرفوا ريفلكشن الارت ساعتها بقى على الاركتكتشر. طب انا عشان اعرف اعمل سكتش كويس او اعرف انقل او اعرف ارسم كويس، محتاج ايه؟ محتاج حاجات لها علاقة بالتكنيكاليتي وحاجات لها علاقة بعيني ومخي. كتكنيكاليتي محتاجة أبقى فاهم بيزكس برسبكتيف، بروبورشن، سكيل، لاينز، وشيد وشادو قلنا قبل كده. طب وكبرسبكتيف أنا محتاجة يبقى عندي لوجيكال ثينكينج، إن أنا أعرف أبص على الحاجة، أعرف أحللها، وبعد كده أعرف بدل ما أنا حللتها وفهمتها كويس هعرف ألفها وأرسمها من زاوية تانية. يبقى عندي خيال، أعرف أتخيل إن الحاجة دي لأ، أنا ممكن من السايد التاني أو من الناحية التانية اللي أنا مش شايفها أصلا أعرف أتخيل إن هي ممكن يبقى شكلها كذا. ده إبداع بقى، كرياتيفيتي طبعا. او يبقى عندي شويه كلوز من الوش اللي انا شايفه ان الناحيه التانية يبقى ممكن يبقى شكله كذا. فانت محتاج تبقى متاكد انك بتعرف تشوف صح. ده كده بالنسبه للرسم، دي بنرسم، والحاجات اللي انا محتاجه عشان اعرف ارسم كويس. هنبدا بالتحليل. اي حاجه هنبدا نحللها، هنبدا نشوف الحاجه اللي انا بحللها دي البرسبكتيف بتاعها ايه، 1 بوينت ولا 2 بوينت ولا اورثوجرافيك ولا ايزومتري. الشيد والشادو، الاضاءه، مصدر الاضاءه جاي منين. الشيد والشادو اخباره ايه، نوع الاضاءه اللي عامله لي الشيد والشادو ايه. علشان اعرف اكريت. يعني انا لو عرفت اميتيت كل الحاجات اللي فاتت دي وعرفت احللها، بعد فتره من ان انا عماله اقلد هعرف ان انا ابدا اكريت بقى my own art. عشان تعرف تكسر القاعده محتاج تبقى عارف القاعده الاساسيه. فبرضو من علاقات الاركتكتشر بالارت ان انت من الارت بتبقى عارف البيزكس نوليدج دي كلها، فبتبدا تطبقها، بتعرف تيميتيت فتره على الاركتكتشر، وبعد كده تبدا تكسر الحاجات دي كلها اللي انت اتعلمتها وتبدا تبقى كرييتيف في الديزاينز بتاعك. يعني برضو من الحاجات اللي بتطور الرسم هو اللايف دروينج. ما اعرفش انتوا عارفين اللايف دروينج ده مقصود بيها ايه. اللايف دروينج هو ان انا يبقى قدامي حاجه، انا مش بنقل من صوره، مش بنقل من رسمه بقلدها، لا، انا بنقل من الحقيقه. انا قدامي لابتوب، برسم اللابتوب اللي قدامي ده، يعني برسمه هو قدامي مبنى، انا قدامي السكتش وقدامي المبنى، بنقل المبنى في السكتش بتاعي على طول. دي اقوى حاجه ممكن تعلم اللايف سكتشنج او بتعلم الرسم عامه. اوكي، نبدا في الشيد والشادو. الجزء اللي جاي ده هو متكرر شويه، ممكن هتلاقوه في الفيديوز اللي فاتت، بس انا هعدي عليه بسرعه عشان نبدا نخش في التاسكات ونبدا نخش في التحليل يعني فسريعا كده، حد عارف ايه الفرق بين الشيد والشادو؟ يعني مثلا الشادو هو الجزء اللي مفهوش نور، ده اللي بيظهر بقى أبعاد الجسم كشكل 3D مثلا. ايه صح. طب والشيد؟ الإضاءة بقى اللي بتظهر الشكل يعني نفسه. مش قوي. بص، باختصار شديد برضو، هو كده كده الإجابة بالتفصيل كانت موجودة في الكوردد القديمة، بس باختصار شديد الشيد هو زي ما انت قلت صح، الشادو هو الحتة اللي مفيهاش نور، وهو اللي بيطلع 3D بتاع الكتلة. يعني مثلا أنا لو رسمت دورية، أنا مش هبقى عارف هي دورية ولا كورة غير لما أبدأ أحط شيد وشادو. الشادو هو الظل بتاع الكتلة نفسها اللي على الأرض أو على كتلة تانية. يعني زي هنا في الكورة دي، الشادو هنا هو الحتة اللي على الترابيزة نفسها. لو أنا حطيت الكورة دي فوق المكعب، الظل بتاعها هيبقى فوق المكعب، فساعتها هيبقى الظل بتاع الكورة ده بالنسبة للكورة هو شادو، وبالنسبة للكيوب هو شيد. الشيد هو الظل أو الحاجة اللي بتكون الشكل على الشكل نفسه. يعني نرجع تاني للكورة دي، الشيد هو التونز
اللي على الكورة نفسها، إنما الشادو هو اللي على الترابيزة نفسها. في الأغلب مين أتقل من مين يعني كتونات، الأغلب هنعمله إن الشادو هو الأتقل أو التونات الأغمق، والشيد هو الأفتح. علاقة مين أغمق من مين ليها علاقة باللون، الحاجة نفسها، لون الكتلة نفسها. يعني الكورة دي لو لونها أحمر والترابيزة لونها أبيض، في الأغلب هيبقى الشيد بتاعها أغمق بكتير من الشادو. بس هنتعامل مع كل حاجة إن هي بيضة، فهنثبت حاجة كده بينا إن الشادو هيبقى أغمق من الشيد. تمام. اللي بعده في كده كام رول ليه علاقة بالشيد والشادو، ازاي نرمي شادو. أول حاجة، أول نقطة، احنا أصلا عشان نعمل أي شكل، عشان يبقى عندنا أول شكل، الأشكال عامة كلها اللي حوالينا دي متكونة من إيه؟ هي مكونة أول حاجة من نقط. النقط دي لو أنا جبت منهم أي نقطتين وصلتهم هيبقى معايا خط، بعد كده شوية خطوط أوصلها ببعض هيطلع لي بلينز أو مسطحات، أجمع شوية مسطحات هيبدأ يطلع لي فورم. طب أنا ليه محتاجة أفهم الكونسيبت ده؟ محتاجة أفهم الكونسيبت ده لأن أنا كده أنا حللت الشكل اللي قدامي، اللي هو أصلا الشكل 3D أو المكعب ده عبارة عن إيه. لما أفهم ده اتكون من إيه، هعرف أول حاجة إن أنا أجي أرمي له شادو، أرمي شادو لكل إيلمنت لوحده. وبعدين قدام لما تيجي تعملوا موديلنج مثلا، هتبقوا محتاجين تعرفوا تحللوا المبنى اللي قدامكم ده كان عبارة عن إيه عشان تعرفوا تعملوا له موديل، تعرفوا تعملوا الورك فلو بتاعكم اللي يخلوكوا تعرفوا له موديل. انا ليه بقول الحاجات دي، ليه مش مهمه قوي للاركتكتشر، بس عشان افهمكم ان حتى لو معلومات بسيطه مش شرط ان هي تساعدكم في التاسك الصغيره. يعني هو انا ممكن اتعلم الحاجات دي مش عشان بعرف ارسم، بس عشان افهم الشكل نفسه او الحاجه اللي حواليا دي تتكون ازاي، عشان بعدين اعرف تفلكت معايا في الديزاين او تفلكت معايا في الموديل. يعني انا ممكن في الاخر ما ترسمش او ما تعملش سكتشز اصلا لما تخش عمارة، بس لما تفهم ان المكعب اللي قدامك ده متكون من ايه، هيفرق معاك انك كتفكير عامة انت تاخد الفكرة الصغيرة دي تبدأ ترفلكت على أفكار أكبر، اللي هو إن أنا عندي مبنى معقد أوي، طب أنا مش عارف أعمل له موديلنج، مش عارف أعرف، يعني محتاجة أفهمه عشان أعرف أعمل زيه على. فلما أنا أفهم إن أنا محتاج أحلل مكعب أصله، هرجعه بقى لأصله كان إيه، كان نقط أصلا وكان لاينز وكان بلانز. بنفس سيكونس التفكير ده أنا ممكن آخد حاجة معقدة جدا، آخد مباني معقدة جدا، أبدأ أحللها بنفس الطريقة علشان أعرف أعمل زيها أو عشان أفهم أصلا التفكير وراها إيه. حاسة إن أنا التفكير الريفلكشن والتكست ده بيلخبطكم، فنرجع تاني للشيد والشادو. هو مهم للعمارة جدا. حاجة تانية إن إحنا عندنا مصدرين إضاءة، السوفت لايت والهارد لايت. في الأغلب إحنا بنتعامل مع شمس، والشمس الإضاءة بتاعتها هارد لايت. طب إيه أصلا الفرق بين السوفت لايت والهارد لايت؟ السوفت لايت الإضاءة بتاعته بتبقى راديال من السورس بتاعها، يعني زي لمبة البيت كده، الإضاءة بتاعتها طالعة راديال، طالعة أشعة شمس كده من سورس نقطة واحدة. غير لو هارد لايت المصدر الإضاءة بتاعها بيبقى الإضاءة الريز بتاعتها موازية لبعض زي إضاءة الشمس، لأن الشمس بعيدة قوي قوي عن، يعني كأن المسافة بينها وبيننا انفينيتي، فهي خلاص الإضاءة قبل ما توصلنا تبقى بارل لبعض، فبترمي لي شيد أو شادو هارد زي ايه، زي هنا كده الشادو حدوده باينة، حدوده مقفولة، وفي الأغلب كل الشادو نفس التون نفس الدرجة. زي هنا برضو الشادو حدوده باينة وكل الشادو أخد نفس التون، مش زي مثلا هنا كان سوفت لايت هتلاقوا الشادو بيجي عند أطرافه وبيفيد، والتون نفسه للشادو كله مش نفس التون ده، بيجي عند حتة يفتحها في حتة معينة يا جماعة. احنا هننسى خالص السوفت لايت دلوقتي، وهنتعامل ان احنا كل الشادو والشيد اللي هنرميه هيبقى هارد لايت. دلوقتي انا خلاص عرفت ان انا المكعب اللي عندي عبارة عن نقطة وخط وبلان وفورم. في رولز كده هنثبتها، وهي ان الخط البربنديكولار الإضاءة الشادو بتاعه على الأرض هيبقى مبني بنفس زاوية الإضاءة. هنا مثلا الخط ده الأحمر ده خط عمودي على الأرض، هيبان في اللي أوت. انتوا عارفين يعني ايه لي أوت أو يعني ايه مسقط من فوق؟ يعني اللي أوت ده أنا بصيت من فوق، هشرحها أكتر قدام، بس أنا بتكلم إن أنا لو بصيت من فوق الخط المستقيم العمودي على الأرض بتاعي ده هيبقى نقطة، فالخط العمودي ده إضاءته هرميها على الأرض بنفس الزاوية بتاعة الإضاءة. يعني الإضاءة هنا أنا رميها، الإضاءة اللي هي الشمس أنا رميها بزاوية 45، هلاقي إن ظل العمود ده أو الخط ده مرمية بزاوية 45 برضه زي كده. دي أول رول، إن زاوية الظل اللي هيترمي من الخط هي نفس زاوية الإضاءة. تاني حاجة إن البارل لاينز الشادو بتاعها بارل برضه، يعني أنا عندي هنا في الكيوب خطوط الكيوب كلها المستقيمة دي بارل موازية لبعض،
فاضل لهم اللي هو النقطتين دول بقى موازي ببعض برضه في الشكل. دي تاني رول. تالت رول وهي ان الجيومتريك ريليشن في المكعب او في الوات ايفر الشكل بتاعي بتفضل ثابته في الشادو بتاعها. يعني ايه؟ يعني مثلا الخط الموازي ده هو عمودي على الخط التاني ده، الاتنين دول عموديين على بعض، فالإضاءة بتاعتهم بقوا مرميين عمودي على بعض. وحاجة تانية، الخطوط البارل أو الموازية للأرض بتاعتي في الشادو برضه، يعني الخط ده الشادو بتاعه موازي برضه، تمام؟ من كأني خدت الحاجات البارل للأرض بتاعتي، الشادو بتاعها زيها هي، والحاجات العمودية على الأرض بتاعتي بقت هي اللي مرمية بزاوية الإضاءة. أتمنى تبقى وضحت، لو ما وضحتش هي في الأغلب هتلاقوها في الريكورد التاني وهي بتتشرح قدام تاني. البرسبكتيف انا برضو مش عايزه اخش فيه بعمق قوي لان هو برضو موجود في ريكوردد فيديوز. احنا طبعا البرسبكتيف في انواع كتير قوي، في 1 بوينت برسبكتيف، 2 بوينت برسبكتيف، وفي 3 وفي 4 وفي سفيريك وفي كيرف، في حاجات كتير قوي. احنا مش عارفين كل الحاجات دي، احنا لينا 1 بوينت و 2 بوينت برسبكتيف. الرول بسيطه قوي في ال 1 و 2 بوينت برسبكتيف، هنثبتها عشان نسهل الموضوع. ال 1 بوينت برسبكتيف انا بيبقى عندي خطين، يعني كل نقطه سواء 1 بوينت برسبكتيف او 2 بوينت برسبكتيف اي نقطه هيطلع منها 3 انواع خطوط. تعالوا مثلا نحط النقطه دي، النقطه اللي قدامنا دي، النقطه دي طالع منها كام خط؟ 3. خط في حاله ال 2 بوينت برسبكتيف هيبقى خط دايما فيرتيكال، وخطين كل خط متهرب لنقطه من النقطتين. دي كده رول ال 2 بوينتس، ان اي نقطه هيطلع منها 3 خطوط. خط فيرتيكال لازم يبقى فيرتيكال، كل الخطوط الفيرتيكال لازم تبقى موازيه لبعض، دي حاجه عندي بتلقطها جدا سواء برسبكتيف 1 او 2. الخطوط الفيرتيكال حافظوا ان هي تبقى دايما فيرتيكال وموازيه لبعض. اي خط من الخطوط الفيرتيكال لو مال عيننا احنا كبني ادمين هتلقطها وهيبقى مجمع ان في حاجه غلط. كل الخطوط فيرتيكال لبعض لازم تبقى بارل وفيرتيكال، فيرتيكاليتي واضحه. وباقي النقطه النقطه طالع منها خطين تانيين، كل خط متهرب لنقطه من نقطه تاني. طب لو نقطه واحده هيبقى عندي خط فيرتيكال وخط هوريزونتال وخط متهرب للنقطه الواحده دي كده رول سريعه للبرسبكتيف عامه. بالنسبة للبرسبكتيف سواء 1 بوينت برسبكتيف أو 2 بوينت برسبكتيف، احنا عارفين إن في 3 أنواع للكاميرا أو للعين اللي بتشوف المبنى بتاعي. عندي بيرد أي، عندي هيومن أي، وعندي ورم أي. التلاتة دول ليهم علاقة بأنا علاقة عيني فين بالنسبة لل LT. في نوعين خطين هنسميهم دلوقتي، في LT و LH. ال اتش دي الخط اللي طالع من عيني انا، عيني اللي بيشوف او عين الكاميرا. فعليا احنا هنا هنعتبرها هي الكاميرا اللي بعدين لما تخشوا في الموديلنج او الفيجواليزيشن هتبقى دي الكاميرا اللي انتوا بتحطوها عشان تقولوا انا عايزه اخد شوت للمبنى بتاعي من هنا. نوع البرسبكتيف ده سواء بيرد اي، هيومن اي، ورم اي، وات ايفر اسمها ايه، ليه علاقه بعلاقه ال اتش وال تي. ال اتش هي خط طالع من عيني، كل الحاجات دي تلاقوا ال اتش طالع من عيني انا اللي هو اللي بيشوف المبنى. والهورايزون لاين او ال تي ده خط الافق، ده اللي ورا. لو انا عيني فوق ال تي في الاغلب هيبان ان هو بيرد اي. لو انا عيني تقريبا قريبة او على ال تي هيبقى هيومن اي. ولو انا عيني تحت ال تي فانا كده بقيت بيرد اي. حاجة تانية تخليني أعرف الفرق بين الثلاث أنواع، أنا شايف أي سايد من الفيو من المكعب أو المبنى بتاعي. لو أنا شايف الصافت أو الجزء اللي تحت من المكعب بتاعي، في الأغلب أنا كده تحت المكعب نفسه، أنا تحته، أنا قادرة أشوف الجزء الأرضية بتاعة المكعب، أنا كده يعتبر ورم أي. لو أنا قادرة أشوف السطح الفوقاني للمبنى أو الكتلة، أنا كده بيرد أي، أنا كده فوق المبنى، أنا عندي فوق المبنى أو فوق خط الأرض بتاع المبنى. فعليا مفيش كمبنى بقى انا بجد برسمه فعليا مش بيبقى حاجه واحده من دول، هو ليه علاقه بكل كتله هي فين من الخطوط دي. هيبان ده اكتر لما نيجي نحل. اعتقد الوقت مش هيكفي ان احنا نخش في اكزامبلز كتيره، بس انا حابه بسرعه كده نحل الاكزامبل مع بعض. السؤال ده بتاع السنه اللي فاتت، لا السنه اللي قبل اللي فاتت، ده جه وانا شرحاه كامل لفيديو كامل على اليوتيوب ازاي نحل الامتحان ده، السؤال ده بالظبط. بس انا مش هحل السؤال ده دلوقتي، انا هحلله معاكم بحيث تعرفوا تحللوا باقي الاكزامبلز وتجربوا فيهم الاول قبل ما نحل. ان انا هعمل في سؤال ايه، ده كان سؤال السنه اللي فاتت على طول، ده انا لسه هصوره وهشرح لكم، بس انا حابه ان انتوا تجربوا فيه الاول. فهتجربوا فيه الاول امتى؟ لما تشوفوا الفيديو بتاع السؤال ده الاول وتفهموا ازاي ممكن نحله. بس انا هبدا احلل ده الاول وبعد كده اقول لكم تظبط تمام. يعني عايزة أبدأ قبل ما أبدأ في السؤال ده، أنا لو عندي رسمة زي دي مطلوب مني إن أنا أنقلها في الورق بتاعتي.
هبدأ بإيه؟ أنا دلوقتي محتاجة أحلل الصورة دي عشان أعرف أرسمها. إيه الحاجات اللي أنا محتاجة أبدأ أشوفها؟ أنا دلوقتي عايزة أحلل الصورة، أبدأ أول حاجة هحللها بعيني كده سريعا وأشوف البرسبكتيف، هل دي 1 بوينت برسبكتيف ولا 2 بوينت برسبكتيف ولا حاجة تالتة. في الأغلب الصورة دي هي هنقربها أقرب حاجة لل 2 بوينت برسبكتيف. يبقى أنا عرفت منين؟ أنا ممكن لو أنا مش عارف أبدأ آخد نقطة من النقط وأشوف النقطة دي طالع منها خطوط إيه. فمثلا ألاقي خط فيرتيكال، خط فيرتيكال، لا إيه الرقم؟ طالع منها خط فيرتيكال وبعد كده خط متحرك وبعد كده خط متحرك تاني، مش طالع كده whatever الماوس شغال ما علينا. هلاقي كده طالع خط فيرتيكال وخطين متهربين كده، خلاص انا عرفت ان دي 2 point perspective. تمام. وممكن ان انا لو فضلت اطلع مثلا اختار 3 نقط او نقطتين زي مثلا هنا، ناخد النقطة دي كمان، عرفت ان في خط فيرتيكال ده مش هيفرق معايا. بعد كده في خط تاني ههربه، بعد كده في نقطة تانية ههربها، في الأغلب هيتقابلوا هنا. فكده أنا عرفت نقطتين التهديد بتوعي رايحين فين. يعني المفروض إن أنا لو كملت نقطة كمان هلاقي إن هي بتتهرب، لو ظابطين يعني بإيدي فعلا في الورق هلاقي إن هي النقطة دي كمان بتتهرب. دي النقطة التالتة بتاعتها اللي متهربة، هي من ورا بس هي مش باينة، هتبقى باينة داش، بس هي المفروض تبقى برضو رايحة لنفس نقطة التهريب. أنا كده أول حاجة عرفت البرسبكتيف بتاعي فين، ده 2 بوينت، وعرفت تقريبا التهريب بتاعي فين. أنا كده خلاص عرفت النقطتين رفلي فين، عشان بعد كده لما أجي أنقلها أعرف أطلع نفس البروبوشنز أو نفس التهريب، عشان ما تبانش إن هي إن أنا ممكن أنقلها لو النقطتين دول قريبين أوي من بعض. هلاقي الكتل في الآخر طلعت لو أنا يعني نقلت نقطة تهريب غلط أو معرفتش أعيد تجمعها صح، ممكن يطلعوا أحطهم قريبين أوي من بعض في نفس الورقة، ممكن أصلا يبقى بره الورقة بتاعتي عامة. في الآخر هيطلع معايا الكتل اللي طالعة البروبوشن بتاعها غريب، أو كأنها طالعة من عين من قطة، أو أخدة ويدز غريب، ما هي شكلها غريب. عم هنجرب ده كده. أول حاجة أنا بقى عايزة أحلل اللي هي إيه البرسبكتيف. طب تاني حاجة إيه الكتل الأساسية أو إيه هو البطل بتاع الصورة بتاعتي، أو إيه هو المين أوبجكت اللي موجود في الصورة. المين أوبجكت بتاعنا هنا هو باين قوي التو ماسز دول. أنا عندي هنا واضحة قوي الناس دي، بعيدا بقى عن البتاع اللي مش عايز يصفر ده، الناس دي وبعد كده بعديها الناس دي. باقي الصورة دي هي ما هي إلا مكملات بترفلكت أو بتكمل الكوهيرنسي بتاع الصورة. يعني أنا لو هدي أولوية للحاجات اللي فيها تفاصيل أو وقت، هي إن أنا أبقى ظابطة الكتلتين دول. بعد كده ممكن أكمل الكتل اللي ورا دي، أعبر عنهم بطريقة تانية، أعمل لهم بس تكتشر، أرميهم كأنهم بس كده مساحة لونية أخدين طول معين. لو أنا الوقت مش هيكفي معايا، بس أنا لازم اللي هيخليني أعرف إن الصورة دي هي الصورة دي لما أشوف الكتلتين دول وأشوفهم بالنسبة لأبعاد الصورة أو الورقة اللي هو يبقى طالبها مننا، في متسنترة تقريبا بنفس الريشيو. لو هنا إكس يبقى هنا، وهنا إكس يبقى في الورقة بتاعتي. أحط لما أجي أبدأ أرسم الرسمتين دول أحاول أحافظ إن الكتلتين بتوعي يبقوا في نفس الريشيو أو أبعاد الصورة لبعض. طب ايه تاني بقى؟ في بقى نيجاتيف سبيس حواليا، في نيجاتيف ده خلاص كده اللي عيني عايزة تشوفه في الصورة. طب ايه اللي حواليا؟ دي حاجات مكملة. حاجة تكتشر، أشجار مدياني تكتشر، ممكن مش لازم أرسمها بالتفاصيل، بس أنا ممكن أرسم وده هيبقى موجود في الفيديو حاجة بس تعبر إن أنا هنا في حاجة كده element whatever ايه، بس هو حاجة متفرعة كده، element أخد الخط ده كده وطالع منه تفرعات وهكذا. هنا ممكن لو أنا ملحقتش أقوم بس عامل مساحة لونية وأقوم مسودها كده إن هنا في حاجة، بحيث ان اللي بقى معايا هو فعلا الفراغ او النيجاتيف سبيس او الحاجات اللي ما فيهاش صورة او حاجة. في الاخر حتى لو انا ملحقتش وما لحقتش اعمل تفاصيل، بس عيني لما هتبص على اللي انا عامله بين الاصلي هتجمع ان ده ريليتد ده. طب ايه تاني محتاج اظبطه او عيني تحلله وانا برسم متأكد ان هو مظبوط؟ البروبوشنز. ان انا مثلا لما انا اخلص الاقي لو انا هنا في الصورة اللي انا بحللها ده السمك ده اكس، ففي الأغلب أنا شايفة هو في الحقيقة كده إن الكتلة اللي فوق دي السمك بتاعها إكس برضه. فأنا لما أجي أنقلها محتاجة أبقى محافظ إن البروبورشن ده لده زي بعض. دي من الحاجات اللي هتخلي نتيجة الرسم في الآخر شبه الأصل. البروبورشن لسه بالماسز أو الكتل اللي عندي في الصورة قريبة لبعض.
مثلا حتى ده في الأماكن السوداء أو الغامقة والفاتحة لبعض. يعني أنا هنا لو في الصورة الحتة الغامقة الحتة الفاتحة دي هتعامل معاها كلها إن هي نفس المساحة. لو المساحة البيضة دي مثلا أخدة سمكها لو هنعمل له تجريد، أنا حاسة إن هي إكس وربع مثلا من ده. فأنا حافظ إن نسبة ده لده يبقوا ثابتين زي الصورة الأصلية. طب أنا ممكن أعمل ده إزاي؟ أنا ممكن آخد حاجة مهمة في الصورة عندي أو أنقلها للورقة بتاعتي، وأقول إن لو دي إكس في الصورة أنا هنقلها عندي إكس، وبعد كده أي حاجة في الصورة أنا عايزة أنقلها عندي في الورقة هطلع لها نسبة من الحاجة اللي أنا ثبتها دي. يعني إيه؟ أنا مثلا عايزة أرسم عرض ده وخلاص رسمت الخط ده قلت إن هو إكس. هاجي في الصورة أشوف في الصورة الأصلية عرض ده كده نقول بالسنس كده أو بعيني إن ده نص إكس، وخلاص أنا راسم في الورقة عندي إكس دي. أقوم آخد بالقلم أو مناسبة بالقلم أو بأي حاجة نصها وأقوم جاي هنا وحاطط إن هي بدايتها هنا ونصها هنا. خلاص أنا كده حفظت إن نسبة ده لده هو فعلا ده نص ده. لما تشوفوا الفيديوهات أكتر هتجمعوا الكونسيبت ده، ولما تدربوا بإيديكوا هتجمعوا الفكرة دي أكتر. أنا حاسة كده إن دي بعد كده طبعا هتبدأ ترموا الشيد والشادو، انتوا المفروض فاهمينه وهيبقى موجودين في الفيديوز أكتر. بس برضو من الشيد والشادو كتونز حتى من الحاجات اللي زي ما زلنا قالها إن هي بتطلع الصورة 3D. فأنا لما أجي أحلل أقول الحتة دي أنا ممكن أعملها بالأبيض عشان تبان. الحتة ماشي. الحتة دي كده الكتلة دي كلها المساحة اللونية دي كلها أغمق حاجة، والمساحة دي كده هي أغمق حاجة، وعندي هنا مساحة كاملة مش هقدر أرسم التفاصيل فيها بس هي أغمق حاجة ممكن أعملها كده كتلة كاملة غامقة. نفس الكلام هنا، عيني بتجمع مساحات لونية كتل على بعض من غير تفاصيل بتجرد الصورة اللي قدامها. خلاص أنا عرفت إن الحاجات اللي أنا الكتل دي كده هتبقى أغمق حاجة عندي، أغمق طول أغمق درجة. بعد كده ممكن بقى ألاقي إن أجي أجمع أفتح درجات عندي، الدرجات اللي الشمس أو الإضاءة ضاربة فيها دي أفتح درجات عندي ممكن محطش فيها قلم أصلا. زي الكتلة دي كلها بس طبعا هعملها ضد، زي الكتلة دي كده، زي الشلالات هنا. دي كده التلات مساحات أنا عارف إن دي لما أجي أضلل أو لما أجي أحط شادو هما أفتح حاجة عندي. طبعا هرمي شادو زي اللي هنا ده، اللي ده زي ما قلنا هيطلع ال 3D بتاع الكتلة. بس أنا بفهمكم هنا أنا إزاي بحلل الصورة وأنا برسمها علشان تطلع شبهها أو تطلع ببرودكت يخلي اللي بيصحح يبقى فاهم إن أنت فاهم شادو شادو، فاهم كتل، عينك عارفة تحلل، عينك عارفة تشوف. ده كده هنا نوتشر. ممكن سريعا أوريكم التاسكات. وقبل ما تبدأوا في التاسكات قبل ما تبدأوا في التاسكات دي محتاجين تبقوا تشوفوا اللينكات. التاسكات بقى هي دي كده زي ما قلت لكم ليها فيديو كامل من السنة اللي فاتت، امتحان السنة يعني اللي قبل اللي فاتت هتلاقوا لك فيديو أنا حاطه له لينكات أنا مجمعة لكم في الآخر خالص. لينكات للباست ميتينجز عامة، البيزكس للرسم، الكويشن بتاع 2022 و23 سؤالين أو الامتحان كله بتاع 23. الفيديوز دي محتاجين تشوفوها قبل ما تبدأوا في التاسكات. مجمعة لكم لينكات الدرايف بتاعنا اللي فيه الامتحانات السابقة كلها وحلها، وبلاي ليست الميتنج بتاعت 2024 وبلاي ليست ل2023. ومعانا 4 تاسكات بقى. التاسكات دي زي ما قلت هتعملوها بعد ما تشوفوا الفيديوهات. طب التاسكات ايه هي؟ هتشوفوا الفيديو وبعد كده تعملوا تحلوا السؤال ده، تمام؟ او تجربوا تحلوا السؤال ده لو حد بيعرف يرسم يجرب يحل السؤال ده لو كده يشوف الفيديو او whatever انتوا حابين ايه يعني. عايزين تجربوا في السؤال ده تجربوا على الاقل تحللوه، تمام؟ عايزين تجربوا تحلوه فعلا، تمام؟ انا كده كده هعمل له فيديو كامل. عايزين تجربوا فيه الاول بعد كده تشوفوا الفيديو، اوكي برضو. التاسكات بقى ده كان سؤال السنة بتاعتنا سنة 22 كان مدينا كتل زي كده بالظبط. وبيقول لنا نرسمها. البرسبكتيف ده يعتبر بيرد اي او يعني اقرب من اي وات ايفر ده او ده. لا انا عايزاكم ترسموه برسبكتيف مختلف. ارسموه من زاوية من فوق أكتر يعني كأنه بيرد أي أكتر، عايزين ترسموه من زاوية من تحت أكتر كأنه هيومن أكتر. ده أو ده بس ارسموه برسبكتيف مختلف. من غير dimensions أو أي حاجة؟ مفيش بقول دايمنشن، هو ده السبب إن أنا عايزة بروبوشن لبعض. أنت عندك صورة أهو مش مديك أي دايمنشنز فيها. نسب الحاجات لبعض. يعني هنا مثلا دي قافلة مع دي، يعني دي نفس عرض دي،
دي لا اخده 3/4 العرض ده، وهكذا بتناسب لبعض، وبرضه ليها فيديو. بس هي بقى هنا دي الفرق بقى بتاعها. الفيديو طبعا بيشرح طريقة الحل، انت والبرسبكتيف بتاعك انت بترسمه من برسبكتيف مختلف طب ممكن سؤال؟ مثلا. اه هو الورقة اللي بنرسم عليها تبقى ورقة زي بتوع الدروينج ولا الحجم بيبقى ايه؟ الحجم بيبقى نفس حجم ورقة الدروينج بتاع السكوت او بتاع الرسم الهندسي. هو عامة ده بيبقى نفس حجم الورقة لأي امتحان فيه رسم لحد ما تتخرجوا، مش هيبقى أكبر من كده، ونفس برضه الخفة. بتستعملوا برضه قلم رصاص واستيكة عادي. وفي الامتحان بيبقى كاتب انك ممكن تستخدم الادوات بتاعه الرسم اللي هو مسطره وارسطو والحاجات دي كلها، او فري هاند. كل واحد والاسرع. انا مثلاً سريعه في الفري هاند، بس انا في الامتحان ما حاولتش ارسم، وانا برضو سريعه في الرسم بالارسطو، فرسمت بالارسطو. واحد هو اسرع في ايه وحابب ايه، او شايف كواليتي مين بيطلع مع احسن، وهكذا. تمام. ده كده بالنسبه للاول تاسك. كنت هسأل إيه بالنسبه لأ. يعني بيبقى فيه dimensions معينة للمربع اللي أنا هرسم فيه أو لا، المستطيل يعني أنا اللي في اسئله بعملها بيقول تقدير. لك زي فما هنا. ينفعش مثلا اللوحة تبقى فاضية قوي وأنا عاملة في حتة صغيرة، يعني هيبقى شكلها وحش. هو هنا بيقول لك بيرسم الريكوايرد ده في يعني في ورق مربع 42 في 22 سنتي. هو هنا محدد المساحة. فأنت محتاج برضو بعينك تسكيل الورقة دي. إن هو في الصورة في الامتحان مش هيديك تنقل من نفس الحجم، يعني هو بيديك صورة صغيرة وترسمها في حجم 42 في 22. بس هو مديك الحيز اللي ترسم فيه أو من الورقة، سواء السؤال ده أو السؤال ده. السؤال ده برضو غير المساحة، أو قال 35 في 20 ترسم الصورة دي. هنا انا مش تمام. فاكره كان كاتب ولا لا، بس تقريبا كان كاتب. تمام، فده كده شكرا. اول تاسك. انا عايزه ترسموا ده بنفس الرسمه دي، البرسبكتيف بتاعها برسبكتيف. التاسك التانية، انا في حاجات انا عارفه ان انا مش هحتاج ببقى طالباها في التاسك. انا قصده ان انا اشوف لو انا حاجه كريتيف زي كده جت في الامتحان انت هتفكر ازاي، وبعد كده ممكن نتكلم فيها. بس انا عايزاكم تتصدموا وتجربوا الاول بتايمر، وتجربوا انتوا شوفوا اخر حاجه كسكيل عندكم ايه، بعد كده نتعلم بقى نشوف ممكن نعمل ايه. دي حاجة هتثبت المعلومة أكتر، وهتطلع فعلا انتوا السكيل بتاعتكم. تمام. ده فكرة، ده تاسك تاني. أنا السنة اللي فاتت كنت مديه إن هو برضه يترسم ببرسبكتيف مختلف تقريبا، لو أنا فاكرة صح، بالشادو والشادو. لأن أنا الشيد بالشادو اللي فيها هي سوفت لايت، أنا عايزة هارد لايت براحتكم. وأنا كده كده غيرت التاسك شوية، إن أنا عايزة نفس الكتل اللي قدامنا دي تبقى بأنجل مختلفة. بأنجل مختلفة أنا أقصد إن هي مثلا شايفين أنا مصوراها من زاويتين هنا كده، انا عايزاكم ترسموها من الناحيه التانية، يعني من كاني واقف هنا وبشوفها من ورا. تخيل لو صعب عليك أوي ممكن خلاص تجربوا من الزاويه دي، وكده تجربوا تلفوها. بس دي التاسك، اكسترا تاسك دي. ودي حاجه شفت فهمتها تقريبا، بس انا حابه الفكره نفسها هتزود الكرياتيفيتي. انا عايزاكم تختاروا فانكشن للمبنى ده. او انا دلوقتي عندي ماسس كونسبشوال خالص، ما فيش اي حاجه. اللاينز دي طلعوا منها ان انتوا تعرفوا المبنى ده يبقى ايه. ممكن يبقى ايه، مبنى فيلا مثلا، ولا مدرسة، ولا ايه. اختاروا له فانكشن، عبروا عن الفانكشن ده بإليمنت معينة، تزودوها على الماس اللي قدامنا دي، بحيث تعبروا عن الفانكشن دي. طبعا ظل ونور موجود، نسب كل الحاجات دي. وزودوا بقى حاجات إليمنت تزود الليفابيلتي للمشروع ده. يعني زودوا شجر، زودوا لاندسكيب إليمنت، يعني تابلوتات، يعني بني ادمين، شجر، زرع صغير، whatever انتوا حابين ايه يعني. be creative as much as you can. انا عايش غرضي من الحاجات الزيادة دي بس creativity. تمام. تمام. التاسك التالتة كان في سؤال من السنين اللي فاتت، هو ده السؤال عامة، ان هو مطلوب منك تسكتش perspective لحاجة iconic museum من اختيارك في مصر او بره العالم. انا مثلا السنة اللي فاتت لما سألت السؤال ده، في ناس فهمت السؤال ده ان هم يرسموا المتحف من بره، which is تمام، ممكن يعني عادي تبقى بلد، او انك ترسموا المتحف من جوه يعني فراغات. وبرضه اجابه السؤال ده مرسومه في فيديو من الفيديوهات. فعايز اعملوا التاسك دي لو انتوا حابين، عشان تبقوا بتستمروا فعلا على امتحانات قديمه. عايزين سؤال ريليتد لنفس الفكره دي، هي سؤال تاسك 3. تخيل ان انت في دريم سيتي انت نفسك تزورها. ارسموا سين منها بفيتشرز بتعبر عنها، اللي هي فيتشرز اللي هي زي مثلا لو انا ارسم مصر،
ممكن مش شرط طبعا اهوات، بس انا بتكلم ممكن برج القاهرة، ممكن اي حاجة، بس حاجة لما انا اشوفها اعرف ان انا في البلد كذا. ارسموا اي سين ب 1 بوينت 2 بوينت براحتكم، بس انا عايزة السين مشهد كده كامل بيعبر عن البلد دي بالفيزت بتاعتكم بقى. بس انا حابه لما تيجي تعملوا التاسك دي ما تدوروش على الانترنت الاول، جربوا الاول ادوا نفسكم تايمر ساعه ترسموا التاسك دي وتشوفوا دماغكم كتخيل اخرها ايه. وبعد ما تخلصوا الساعه دي وانتوا تجربوا ترسموا الاليمنت وترموا لهم شيد وشادو، جيت كرييتيف بقى بالبرسبكتيف والحاجات دي كلها، تشوفوا النتيجه ايه بعد ساعه. وبعد كده انا عايزاكم فعلا تريسيرش بقى، تشوفوا الحاجات اللي فعلا لو انتوا كنتوا شفتوها كانت هتفرق معاكم في السين او هتفرق معاكم في الرسم. وتذكر أربعة خاصة وتالكوا، ده كان سؤال السنة اللي فاتت. ده عامة الأسئلة سواء 4 أو 3 دي بتختبر حاجة اسمها الفيجوال ميموري أو الذاكرة البصرية. أنا ممكن أبقى شفت حاجة ومش شايفها قدامي بس عارفة أرسمها، لأن أنا وانس ما شفتها حفظتها أو فهمتها، عشان عرفت أحللها بقى، عرفت أحفظها في دماغي وتقدر السبب اللي خلاني أحفظها. بس دي حاجة مهمة أوي لينا كمعمليين، إن أنا يبقى عندي فيجوال ميموري. دي كده الأربع تاسكات اللي معانا، هبعت لكم السلايد طبعا، ومعاكم أسبوع تشوفوا فيه الميتينجز اللي فاتت. ومش لازم تخلصوا التاسكات دي كلها عامة، بس على الأقل ابدأوا فيها وابعتولي، ونتناقش ونشوف يعني ازاي، يعني لو في حاجة ممكن نعدلها، حاجة نظبطها، ونشوف المشاكل فين ونحلها مع بعض. معاكم أسبوع تشوفوا الميتينجز اللي هي دول ممكن تبعتي وتدربوا بس عليهم السلايدز بالتاسكات على الواتس؟ دي. اوكي هبعت. أسبوع تشوفوا الميتينجز، تبدأوا في التاسكات دي. انا حابه احاول تخلصوا التاسكات دي في الاسبوع ده، لسبب اول حاجه ان السمر بيخلص، فانتوا ما تاجلوش الحاجات دي والتمرين على الرسم متاخر، هيبقى عندكم امتحانات مش هتلحقوا. واحنا لسه خارجين من اسبوع ميدترم، فالدنيا لسه خفيفه، فالحقوا خلصوا التاسكات التقيله دلوقتي. بس انا كده خلصت. الاسبوع الجاي السبت الساعه 8 هيبقى الميتنج التاني. حاولوا فعلا تخلصوا الميتنجز تشوفوها وتخلصوا التاسكات. ويعني اتمنى الدنيا تبقى كويسه يعني، واللي يخلص تاسك يبعتها على الفيلم ونتناقش فيها اون واتساب يعني. تمام.